كيف الله ثالوث؟ كيف إله واحد في ثلاثة أقانيم؟ ليكوا إخوتي، حتى نقول اللي إلنا واللي علينا، الإسلام إيمانهم منطقي أكثر من إيماننا. لا إله إلا الله، هايني إيه حلوة، لا إله إلا الله ومقبولة، وللعقل حلوة، وللإيمان أريح. بيجيك المسيحي بيقول لك لا إله إلا الله صح، بس الله ثلاثة. يعني بتقول في ثلاث آلهة، بيقول لك لا هن ثلاثة بس إله واحد. طب كيف ثلاثة وإله واحد؟ بتفوت الدنيا كلها ببعضها. حخبركم قصة صغيرة قبل ما بلش. Saint Augustine، مار أغسطينوس، بتعرفوها، كان عم يفكر بهيدا الموضوع، كيف الله ثلاثة وإله واحد، وعم يمشي على البحر على الشط، بيشوف ولد صغير عم معه صدفة هيك صغيرة، كيلة صغيرة إذا بدنا، عم بيجيب حافر جورة على الشط وعم بيجيب مية هالمحيط ويفضيها بهالجورة، وهيداك القديس رايح وجاي عم يفكر كيف الله ثلاثة بواحد. قال له يا ابني شو عم تعمل؟ قال له بدي أعبي هيدا المحيط بهيدي الجورة. قال له مستحيل تعملها. قال له أهون لإلي عبي المحيط بالجورة من إنه أنت تفهم يلي عم بتفكر فيه.